والله شعور كثير حلو، وأنا كثير انبسطت لما اتصلتوا علي، يعني فرحة لا توصف الصراحة. أكيد يعني الإحساس الفرحة إني راح أفوز أو إنه أكيد موجود. يعني أنا أول ما دخلت الرقم كان عندي إحساس إنه هذا الرقم ربحان. أكيد المصداقية موجودة، وما شاء الله كل العاملين في شركة اتحاد الهلال ما شاء الله عنكم، تعاملكم سلس. أنا كثير انبسطت لما اتصلتوا علي، وكثير انبسطت لما عرفت إني أنا ربحان، لأنه كان هدفي إني أهديها لزوجي. بحب أوجه رسالة للجميع إنه مع شركة اتحاد الهلال ما في حدا خسران، حتى لو ما حالفكم الحظ بكفي إنكم استمتعتوا بالمنتج.